اخواتي وحبايبي طلاب الثانويه العامه، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله العربي عدى، وحاجات كتير جدا كنت قايل لك عليها هتيجي قبل ما تخش الامتحان وجت في الامتحان. حتى انا كنت قايل لك ان التعبير هيجي عن الذكاء الاصطناعي، وفعلا جه عن الذكاء الاصطناعي، والحمد لله كله حله صح. هكلمك بقى في الفيديو ده باذن الله عن تقسيمه امتحان الفيزياء والجدول اللي انت هتمشي عليه، وكمان تسمع مين علشان تنجز بسرعه وتذاكر كله، وكمان تلحق تحل كل الامتحانات بتاعت السنين اللي فاتت. وكمان هقول لك على الحاجات اللي تشد عليها في ماده الفيزياء علشان باذن الله تعالى هتشوفها قدامك يوم الخميس. وكمان هقول لك في اخر الفيديو على اهم النصايح اللي هتساعدك بجد ان انت تلم الماده كلها، تلم الفيزياء كلها في ال3 ايام دول. بس قبل بقى ما نبدا في الفيديو بتاع النهارده، اتاكد ان انت مشترك في القناه علشان توصلك كل الفيديوهات اللي احنا هننزلها للمواد الجايه بعد كده، وتقدر تستفاد باذن الله ومفيش اي حاجه تفوتك. يلا بقى من غير مقدمات كتير نبدا في الفيديو بتاع النهارده. بص، امتحان الفيزياء بتاعك هيكون عليه 60 درجه، هيجيلك في الامتحان 46 سؤال، 44 سؤال اختياري اللي هم الام سي كيو، وسؤالين مقالي. وال 44 سؤال اختياري دول بيتقسموا لجزئين، 32 و12. 32 سؤال، كل سؤال من ال 32 عليه درجه، ادي كده 32 درجه. وال 12 سؤال الباقيين كل سؤال منهم عليه درجتين، ادي كده 24 درجه. اما بقى السؤالين المقالي فكل سؤال عليه درجتين، ادي كده 4 درجات مقالي. هتجمعهم كلهم هتلاقيهم ال 60 درجه بتوعك. طيب منهج الفيزياء بتاعك متقسم لجزئين، جزء كهربيه وجزء حديثه. وطبعا كلكم عارفين ان الكهربيه اصعب جزء في المنهج، بس لو انت فهمتها كويس انا بقول لك اهو انت ضامن تلتين الماده، تلتين الدرجه. الكهربيه عندك 4 فصول، اهم فصل فيهم اللي هو الفصل الثالث اللي هو اسمه الحث الكهرومغناطيسي، لان ده هيجيلك في الامتحان عليه 14 درجه، انت متخيل؟ فده اهم فصل فيهم، باب الحث الكهرومغناطيسي، شد عليه جامد جدا. وطبعا الكهربيه اصعب فصل فيها الفصل الاول، لان كله هيبقى مبني على الفصل ده، فلازم وانت بتذاكر تشد اكتر على الفصل الاول، لان كله هيبقى مبني عليه، وبجد هو ده الفصل الوحيد اللي هياخد منك مجهود كبير، فلازم تظبطه كويس جدا. نيجي بقى للسؤال اللي شاغل كل الناس، نسمع مين في ليالي الامتحان، وازاي هنلم الفيزياء في 3 ايام بس ونحل عليها. هنعمل كل ده ازاي؟ بص، انت هتخش تسمع مستر محمود مجدي. طب ليه؟ علشان شرح لك المنهج كله في 13 ساعه بس. انت متخيل؟ انا بقول لك المنهج كله في 13 ساعه بس. فخطتك بكل بساطه هتكون يوم للكهربيه، ويوم للحديثه، ويوم هتحل فيه امتحانات السنين اللي فاتت. ادي كده ال3 ايام معاك خلصوا. طيب تعالى بقى اقول لك على الحاجات المهمه اللي انت لازم تركز عليها. حرفيا الحاجات دي هتجيلك في الامتحان يوم الخميس، ركز معايا كده واحده واحده. جيب ورقه وقلم واكتب ورايا. بص، رقم 1 قانون اوم في الدوائر المغلقه. قانون اوم في الدوائر المغلقه، مفيش امتحان فيزياء ثانويه عامه بيجي غير لما يكون فيه قانون اوم في الدوائر المغلقه، هيجيلك في الامتحان وش، انا بقول لك اهو قبليها. ورقم 2 المسائل بتاعت الميل، هتجيلك في شكل رسم بياني، فانت لازم تدرب نفسك دلوقتي ازاي تطلع البيانات وتتعامل مع الرسم البياني صح. قانون الحث الذاتي مهم جدا، قانون الاي ام اف، فظبطه قبل ما تخش الامتحان. وهيجيلك كمان مساله الدينامو، مسألة الدينامو هتجيلك في الامتحان وش، وفي المسألة دي بالذات لازم تكون انت حافظ القوة الدافعة المتوسطة في الأوضاع الموازي والعمودي. لازم تحدد الرسمة البيانية اللي هتجيلك، الشكل فيها موازي ولا عمودي، لازم تحددها، لأن فكرة السؤال أصلا في الحتة دي، فأنت لازم تدرب نفسك على الحتة دي. حل مسائل كتير عن الدينامو هتضمنه في الامتحان حرفيا. وعايز أقول لك كمان إن أنت لازم تركز على معامل الحث المتبادل. معامل الحث المتبادل مهم جدا، اللي هو الام دلتا اي بيساوي ان دلتا فاي ام. بص، لما يديك في المسألة تيار شدته كذا ومديك الفقد، اعرف ان هو عايز معامل الحث المتبادل، اشتغل بالقانون ده. لما يديك في المسألة تيار شدته كذا والفقد بكذا، هو عايز معامل الحث المتبادل، استخدم القانون ده. وعايز اقول لك ان الفصل السابع مهم جدا، الليزر، ما تستهونش بيه، لان ممكن يجي عليه سؤال نظري يخطف منك درجتين. هقول لك سؤال دلوقتي تكتبه معايا ممكن يجي لك في الامتحان. بص، بيقول لك في التصوير ثلاثي الابعاد يتم تسجيل اختلاف الشده والفرق بين الطورين للاشعه المنعكسه عن الجسم من خلال اللوحه الفوتوغرافيه من خلال خاصيه نقط. هيجيب لك بقى في الاختيارات الحيود، التداخل، الانعكاس، الانكسار. هتبقى ايه؟ بص، دلوقتي انت عندك شعاع الليزر بينقسم لجزئين، جزء بيروح للجسم وجزء تاني بيروح للوحة، ولما الشعاع المنعكس من الجسم يرجع هيتداخل مع التاني، وهو ده اللي بيسجل الفرق وبيعمل صورة ثلاثية الأبعاد. يعني الشعاع راح وانعكس رجع لي تاني، فده تداخل، فالإجابة تبقى تداخل. ليه؟ علشان راح ورجع لي تاني، فده تداخل. وصلت كده؟ فانت كده وانت بتذاكر بالراحة كده هتشد على ايه؟ هتشد على قانون اوم في الدوائر المغلقة، ومسائل الميل، وقانون الحث الذاتي، ومسألة الدينامو، ومعامل الحث المتبادل، والفصل السابع كله. ومش عايز أأكد عليك، الفصل الثالث كهربية أهم فصل في المنهج، عليه 14 درجة، افرمه.
طيب نيجي بقى لجزء النصايح. جايب لك 7 نصايح عايزك تركز جامد جدا فيهم. ال7 نصايح دول لازم تعملهم ال3 ايام دول. رقم 1 زي ما قلت لك اقسم المنهج بذكاء، يوم للكهربيه، يوم للحديثه، يوم تحل فيه امتحانات. وعلشان الوقت ضيق مش عايز تنام يا عم مش مهم، انا قاعد اقول لك طول السنه نام 6 ساعات، نام 8 ساعات عشان تصحى فايق وتعرف تركز. ايوه بس مش هينفع تنام في الوقت ده، ال3 ايام دول مش عايزين نوم، بس حاول ما تنامش اقل من 5 ساعات علشان ما تصحاش تعبان، فما تقللش معدل النوم بتاعك عن 5 ساعات. رقم 2 اتاكد ان انت لازم تسمع ليالي الامتحان من مصدر موثوق منه، مصدر مضمون. زي مين؟ مستر محمود مجدي، ده انا برشحه علشان شرح المنهج في 13 ساعه زي ما قلت لك. رقم 3 افهم القوانين اللي موجوده عندك في المنهج، ما تحفظهاش، علشان في امتحان الفيزياء ثانويه عامه مش هيسالك عن القانون، هيسالك عن القانون اللي جوه القانون، المفككات اللي جوه القانون، فلازم تكون فاهم مش حافظ. ورقم 4 عايزك تركز على الاسئله اللي بتتكرر على طول في الامتحانات والجزئيات اللي قلت لك عليها في الفيديو بتاع النهارده. ورقم 5 يوم الامتحان عايزك تحل امتحانات على قد ما تقدر، امتحانات السنين اللي فاتت كلها حلها، ما تسمحش جديد، حل بس. ورقم 6 عايزك تدرب نفسك على الحل في البابل شيت وانت بتحل امتحانات، اللي هو اليوم اللي قبل الامتحان. جيب بابل شيت وظلل درب نفسك علشان الوقت ضيق زي ما شفته في العربي، ال3 ساعات ما كفوش ولا 4 ساعات كمان هيكفوا، فدي مشكله كبيره جدا. ورقم 7 ودي اهم حاجه، وانت بتتعامل مع الاسئله في الفيزياء خليك هادي وواثق من نفسك، لان الاسئله المجعلصه الكبيره اللي قد كده فكرتها بسيطه، ما بيكونش فيها لعب كتير، فاوعى شكل السؤال يخضك، ما تشوفش سؤال نص صفحه وتقول خلاص مش هحله، لا هيتحل معاك باذن الله وهتجيبه. واوعى تفكر في العربي، خلاص اللي فات مات، ركز في الفيزياء الايام دي، ركز فيها جامد قوي علشان تطلع باذن الله ضامن ال60 من 60. وبكده بقى نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاع النهارده، ولو الفيديو فادك بجد ما تنساش تشترك في القناه علشان في فيديوهات تانية نازله لجميع المواد هتفيدك جامد جدا، هتنفعك قوي، وربنا يكتب لكم اعلى الدرجات ويوفقكم جميعا يا رب. سلمتم يا شباب، دمتم في امان الله سالمين امنين، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.